بسم الله الرحمن الرحيم. المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم إلى نشرة الأخبار من قناة النصر 24، والتي أبدأها بالعناوين. رئيس الجمهورية المشير إدريس ديبي إثنو يصل إلى مدينة آتيا في زيارة رسمية. انعقاد لجنة التشاور السياسي بين السودان والإمارات. الجيش الليبي يحتجز سفينة تجارية ترفع علم جامايكا. كانت هذه العناوين وإليكم التفاصيل. مرحبا بكم. وصل رئيس الجمهورية المشير إدريس ديبي إثنو إلى مدينة آتيا حاضرة ولاية البطحاء في زيارة عمل رسمية لولاية وسط البلاد، وكانت في استقباله السلطات الولائية من إدارية وعسكرية وتقليدية وجمع غفير من سكان الولاية. جاء ذلك بغرض تقديم رسالة الوحدة الوطنية والسلام والتعايش السلمي والتكافل الاجتماعي ونبذ القبلية من أجل بلد يسود فيه الأمن والاستقرار. أطلقت وزيرة الطاقة رحمة محمد بمدينة آتيا مشروع إنشاء محطات توليد الطاقة الشمسية، وكان ذلك بحضور حاكم الولاية وعدد من أعضاء الحكومة. وأكد مدير شركة زيز المنفذة للمشروع أن الشركة تعمل من أجل توزيع الطاقة للمواطنين وبذل كل ما بوسعهم من أجل تكملة المشروع. وأكدت وزيرة الطاقة أن الباب مفتوح للمستثمرين وأن هناك فريق كبير يخدم في مجال الطاقة الشمسية. بشهادة الأهمية للطاقة خلى يكيب فريق كبير قاعد يخدم في مجال الطاقة، وما بس ليبراليزي السيكتور، فالباب مفتوح للمستثمرين. الثاني المشروع ده الانفستيسمون هنا اللي كونستركسيون ده كل الحكومة شالتها، وهم زيس بيسووا الإنتاج والتوزيع هنا الكهرباء. شارك وزير الخارجية والتكامل الإفريقي السفير أمين أبا صديق في الاجتماع التاسع لمجلس إدارة تحالف إفريقيا الذكية حول استخدام تكنولوجيا المعلومات والاتصالات في مختلف مجالات الحياة. وقد ترأس الاجتماع رئيس مجلس الإدارة الرئيس الرواندي، حيث مثل مشير تشاد وزير الخارجية والتكامل الإفريقي. وتداخل المشاركون حول وضع استراتيجيات تضمن بناء القدرات والابتكار، إضافة إلى تعبئة الموارد من أجل المساهمة في التنمية المستدامة عبر التكنولوجيا الرقمية. وأكد وزير الخارجية أن التكنولوجيا الرقمية ستسهم في التنمية الاقتصادية والاجتماعية للدول الأعضاء، وتجعل الأجيال القادمة قادرة على التعامل مع التكنولوجيا الرقمية، مضيفا بأن الحكومة التشادية تشجع مثل هذه المبادرات التنموية من أجل نهضة البلاد. قدمت وزيرة المرأة وحماية الطفولة السيدة أمينة بريسيل معدات زراعية لصالح نساء التجمعات النسوية بولاية البطحاء، وكان ذلك بحضور عدد من أعضاء الحكومة، ذلك من أجل تمكين المرأة التي يأتي ضمن أولويات الحكومة والتي تسعى إلى تحقيقها عبر وزارة المرأة وحماية الطفولة. وطلبت وزيرة المرأة من النساء بالحفاظ على المعدات الزراعية التي تساعدهن في خلق الفرص الصغيرة. وعبرت المستفيدات عن فرحتهن بالمساعدات التي قدمت لهن والتي تهدف للنهوض بالمرأة. inda brouette dol, inda kadanka, inda arrosoir. Yani dabas gudurna nakdogo nantuku ni saidu kufoga untukula tisaidu foga le politika na akuma. O shakal ahar dena salo minuku awina na bata tudusu banat ku yamshu école. Ou école la shakal muyum marrawai. Shakal fata mafi. Banat damat rasulum fi mariage. So kid mi anaku akurbu sharafku o dusu iyalku yamshu école. Ambaki yago directeur dol, yago loku ministrat, yago docteur, yaji saidu le province anaku. في الشأن السوداني ترأس وكيل وزارة الخارجية بالسودان السيد محمد شريف عبد الله ومساعد وزير الخارجية والتعاون الدولي للشؤون السياسية بدولة الإمارات السيد خليفة شاهين
في أعمال الدورة الأولى للجنة التشاورية السياسية بين السودان والإمارات. واستعرض الجانبان تطورات العلاقات الثنائية والتعاون المشترك بين البلدين وسبل تعزيزها، كما تناولا التطورات الإقليمية والدولية الراهنة. وناقش الطرفان تطورات اتفاق سلام جوبا وعددا من القضايا الإقليمية والدولية ذات الاهتمام المشترك. وأكد الجانبان حرصهما على استمرار تعزيز العلاقات الثنائية ودفعها إلى آفاق أوسع. أعلنت وزارة الخارجية السودانية عن زيارة رسمية سيقوم بها وزير الخارجية السعودية الأمير فيصل بن فرحان للخرطوم لبحث العلاقات بين البلدين والقضايا ذات الاهتمام المشترك. وينتظر أن يلتقي المسؤول السعودي خلال الزيارة كلا من رئيس مجلس السيادة الفريق أول ركن عبد الفتاح البرهان عبد الرحمن ورئيس مجلس الوزراء الدكتور عبد الله حمدوك. وتأتي هذه الزيارة بعد مؤتمر أصدقاء السودان الثامن الذي استضافته السعودية أخيرا، والذي أوصت مخرجاته بجدولة إعفاء ديون السودان ودعوة الأطراف غير المشاركة في العملية السلمية إلى الانخراط في السلام. عالميا انطلقت اليوم الثلاثاء حملة التلقيح ضد فيروس كورونا في بريطانيا بعد حصولها على دفعتها الأولى من لقاح فايزرز وإجراء استعداداتها في مواجهة جائحة كورونا. وقال وزير الصحة البريطاني إن 90 شخصا تلقوا اللقاح في أول 15 دقيقة من بدء حملة التطعيم. وأضاف أنه بحلول الربيع ستنتهي عملية التطعيم للأشخاص الأكثر تعرضا لفيروس كورونا، مشيرا إلى أن حملة التطعيم الواسعة ستبدأ اعتبارا من بداية العام الجديد وستشمل المراكز الطبية في المملكة المتحدة. أعلن الجيش الليبي احتجازه لسفينة تجارية وإخضاعها للتحقيق والتفتيش بعد دخولها للمياه الإقليمية الليبية ومخالفتها للوائح والنظم والقوانين البحرية. وأوضح المتحدث باسم قوات الجيش الليبي اللواء أحمد المسماري في بيان له اعتراض سفينة شحن تجارية ترفع علم جامايكا وتسمى مبروكة لدخولها المياه الإقليمية الليبية قبالة سواحل منطقة رأس الهلال بالجبل الأخضر، مشيرا إلى أنها كانت متجهة صوب ميناء مصراتة في غرب ليبيا. هذا وأعلن الجيش الليبي رفع أعلى درجات الاستعداد والتأهب استعدادا للتصدي لأي تحركات عدائية. إلى هنا تكاملت هذه النشرة من قناة النصر 24 والتي أعود وأذكر بعناوينها. رئيس الجمهورية المشير إدريس دبي إثنو يصل إلى مدينة آتيا في زيارة رسمية. انعقاد لجنة التشاور السياسي بين السودان والإمارات. الجيش الليبي يحتجز سفينة تجارية ترفع علم جامايكا. شكرا على حسن المتابعة. تقبلوا تحيات فريق العمل بقناة النصر 24. إلى اللقاء.